رامي، جودة تستحق الثقة. هذا البرنامج برعاية رامي. إيغيسات، الرائد الجزائري في التكنولوجيات الإلكترونية والكهرومنزلية، وأول صانع لتلفزيون Ultra HD في الجزائر. هذا البرنامج برعاية إيغيسات. السلام عليكم. Un milieu de terrain رصاص، محارب كما يقولوا، en même temps صنعة pure، الارجنتيني خوان سيباستيان فيرون لعب في les grands clubs du monde، وال début كان في استيديانتيس دي لا بلاتا، من بعد انتقل لنادي العاصمة البوكا جونيور، وفي 96 فيرون destination للطاليان وين سامدوريا اللي لعب عندهم 2 ans. لعب 61 ماتش، ماركا 14 buts، وفي ال saison 98 99 راح لبارما، وثم تلاقى ب des grands joueurs، ديروا équipe ذهب مع كريسبو، فيوري، كانافارو، دينو باجو، la grande équipe، ودا معاهم Coupe d'Italie واليوفا في 99. من بعد راح لاتسيو، لعب ثم عامين، وهنا سير اليكس فيرغسون باربي وقال لهم جيبوا لي فيرون، وصح راح للمان يونايتد ولا pilier في ال milieu de terrain تاع مانشستر اللي ضرب عندهم deux saisons. راح موراها لتشيلسي، من بعد الانتر، ومع الارجنتين فيرون لعب 58 sélections و 3 Coupes du monde 98، 2002، 2010. فيرون ماركا un but ما ينساه لا هو ما ننساوه حنايا، كي كان يلعب في لاتزيو وين ماركا corner direct. فيرون دوكا راهو في فريق استوديانتيس. هذا هو اللاعب المحارب خوان سيباستيان فيرون. كوبا ليبرتادوريس من احلى الكؤوس في le monde، surtout les supporters تاع l'Amérique du Sud يزيدوا فيها النص. وفي 96 كوبا ليبرتادوريس جازت حلوة بزاف. صح نقول لكم à peu près ال système كيفاش يلعبوا. 20 équipes ينقسموا sur 5 groupes، ويتاهلوا ثلاثة من كل groupe يولوا 15، و 16 équipe اللي دات كوبا ليبرتادوريس اللي قبلها، وهذاك العام كانت غريميو اللي تتاهل directement ال huitième de finale ويلعبوا aller-retour même la finale. صح ريفر بليت كانت la grande équipe هذاك الوقت اللي قدرت تلحق ال demi-finale، وطاحت contre يونيفرسيتي دو شيلي وربحتهم 3-2 بالحساب تاع les buts aller-retour bien sûr. وال demi-finale زوج لعبت حاملة اللقب غريميو مع امريكا دو كالي اللي ربحت 3-2 ثاني بالحساب تاع les buts aller-retour. وفي la finale aller الريفر خسرت برا على بلادها 1-0، وال retour كان في الريفر بليت. وش نحكي لكم، les supporters الستاد شعلوه، والريفر كان لازم تربح 2-0، وهذاك النهار كريسبو كان حاضر وكان في نهارو وماركا deux buts، ودات الريفر كوبا ليبرتادوريس بجمهور النار تشعل. Les meilleurs arrêts des gardiens، اجمل تصديات الحراس. صارت واحد الحادثة غريبة في l'histoire du foot. الانجليز راح تلعب في match de préparation Coupe du monde مع la Colombie، هذه في السبعين. ال capitaine تاع الانجليز بوبي مور راح مع بوبي تشارلتون، قالوا يروحوا نشريو يعني الخطيبتو يشري لها حاجة تاع ذهب. وصرات كبيرة كي سرق بوبي مور bracelet من عند ال bijouterie اللي راحوا ليه، وحكمته la police تاع la Colombie وشدوه، ولحقت l'affaire كبيرة حتى la reine، ومن بعد كاموفلاو الحال. من جهة 1853 ما كانوش محدين le nombre des joueurs داخل ال terrain كيما راهو دوكا 11. من بعد حدوا باش تولي كل équipe فيها 28 joueurs، يسمى 28 28 56 joueurs داخل ال terrain. imaginez كيفاش تولي ال guerre لداخل. حتى ال 1871 باش نقصوا ولات ما بين 10 حتى ل 12 joueurs. من بعد في 1897 باش ولات officiel 11 joueurs. في نهار في 2001 الجزائر لعبت مع فرنسا match amical في سان دوني في فرنسا، stade archi comble، وتقدر تقول باللي قريب كاع جزائريين تحسبها نلعبوا في cinq juillet. فرنسا كانت ب les stars تاعها زيزو، ديشون، بيريز، تورام، و même حنا كنا بقيادة المدرب رابح ماجر وقائد الفريق جمال بالماضي. دخلنا بدات ال partie، فرنسا دخلوا بقوة وماركلنا كونديلا الأولى، وزادونا الزوجة ايمانويل بوتي، والثالثة ماركاها تيري اونري. bref جات coup franc تيراها بالماضي، ماركا but، بارتيز باقي يتفرج، وماركا الرابعة بيريز لفرنسا. صح الماتش يتلعب، tout d'un coup بداو يدخلوا les supporters بالواحد حتى صرا envahissement terrain، match arrêté. eh oui هذه هي les Algériens ما يحبوش يخسروا، surtout مع les Français. إيغيسات الرائد الجزائري في التكنولوجيات الإلكترونية والكهرومنزلية، وأول صانع لتلفزيون Ultra HD في الجزائر. هذا البرنامج برعاية إيغيسات. رامي، جودة تستحق الثقة. هذا البرنامج برعاية رامي.